السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم فيديو جديد ووصفه جديدة. راح ندير لكم اليوم الدنجان وبالدجاج نحشيه بالبطاطا، حاجة جديدة. راني درت هنا البصله ودرت القزبر، دروك نرحيهم ونرجع لكم. بعد ندير لها فلفل اسود، ندير لها الملح ونقليها في الزيت. نحلها كاع القلب تاعها باه تجينيش خشينه ونقليه. الدجاج ندير له الثوم، رحيت البصله مع القزبر، اسمحوا لي كنت في لورو. بعد اللي رحيت الدجاج رحيت البصله مع القزبر، نديرو رشه تاع ملح، ما نكثرش الملح، غير شوية باش ما تجيناش مالحة. فلفل اسود كالعادة والعوايد، كركم، الفلفل العكري، قزبر ملحي، نديرو غير شوية. ندير ثاني مغرف تاع هريسه، ندير مغرف تاع هريسه، هذا راه مش دجاج، هذا دار العاشي اللي عندك. ديري نص صدر تاع دجاج، ديري معاه الدنجان البطاطا، يجيك زاكي ويجيك ما شاء الله، يعشي عائلة باكملها. انا ما عنديش عائلة بزاف صراحة، عندي ضيفه عزيزه عليا راني ندير لها في العشاء، قالت لي ما ديري لا حريره لا شربه لا والو، ناكل غير les gratins و ça y est. نحطو على جيه ونروحو للدنجان. راني نختصر باه ما يجيش الفيديو طويل، باه ما تملوش. نقطعوه يكون غير شوي شوي، غير مكعبات صغار، ما نكبرهمش ها باه نحشي بهم بطاطا. غير هاك غير هاك نقطعو غير هاك. بعد اللي راني نقيتها، نحيت لها كاع القلب، راني زدت لها الملح ونقليت فيها. ومن هنا راني نقلي في البطاطا، نقص عليها النار طيب على القلب. درت حبه تاع طماطيش كرشتها ودرتها مع الدجاج، وراح نفرق في ديال العرشي مع الخليط. ونطفي عليه. خليط بين الدجاج والدنجان، درت حبه بيض، فرماج، نعمر البطاطا، نديرها كاع ديالي. راح ندير هنايا باش ما تجينيش ناشفة، ندير كريمة السائل. غير شوية باش ما تجينيش ناشفة. الخليط تاع dinde hachée، ونعمر، عفوا نعمرها. البطاطا راها طايبه، كلشي طايب، يطيب غير يذوب غير الفرماج وصاي.